سلام، كنتمنى تكونوا لاباس. رجعت لكم فيديو جديد. summer readings، دونك الكتب اللي قريتهم هذا الصيف. دونك اول كتاب قريته هذا الصيف اون عرب هو موج مختلف ديال محمد براده. دونك ما بقاش عندي هنايا باش نوريه لكم، ولكن غادي نحط لكم اون فوتو هنايا ديال الكتاب. صراحه شنو غادي نقول لكم عليه؟ صراحه هذا الكتاب ما عجبنيش بزاف، الوغ كو زعما محمد براده من الكتاب اللي معروفين وكيهضروا عليهم الناس بزاف وكيغوكومونديهم. مي صراحه انا هذا الكتاب ما عجبنيش لو ستيل ديال الكتابه. ما عرفتش زعما توقعت شي حاجه اللي زوينه بالنسبه لواحد اللي كيهضروا عليه بزاف ايتو، ولكن نو. ابري غادي ندوزو للكتاب الثاني اللي قريته اون عرب، واللي هو صراحه غير كتاب تجاري، يعني ماشي كتاب ادبي. قريته وكملته واقيلا في 3 جوغ، وشفت الناس كيريكومونديوه بزاف في انستغرام، اللي هو ارت زيكولا. دونك جو سي با واش كيبان لكم مزيان. وينه كتهضر على واحد الشخص سميتو خالد اللي غيمشي لواحد العالم فيه العمله ديال البيع والشراء، وباش انك تاخذ شي سيرفيس هي وحدات الذكاء ديالك. يعني في بلاصه ما تخلصهم بالفلوس غادي تخلصهم بالذكاء ديالك، وقد ما بقاوش عندك الوحدات ديال الذكاء كتولي غبي تو سامبلومون. اي فوالا، دونك ليستوار فيها بزاف ديال الحوايج صراحه اللي زوينين، ولكن طريقه الكتابه زعما لو ستيل ولو نيفو ديال الكتابه ماشي شي حاجه صراحه. الجزء الثاني ديالو اللي هو اماريتا، دونك هذا الجزء الثاني ديال ارض زيكولا. وصراحه ما عرفتش واش غادي نقراه ولا لا، حيت زعما جاتني انا انه قريت الجزء الاول صافي ما محتاجاش، ما حسيتش براسي انتريسي انني نقرا الجزء الثاني. دونك صافي تاع شو. الكتاب الثالث اللي قريته اون عرب هو الكتاب ديال الينا فيرانتي، صديقتي المذهله. دونك اون ايطاليان كيقولوا ليها لاميكا جينيالي. دونك هذا الكتاب معروف بزاف في الادب الايطالي، وصراحه اي واحد في ايطاليا مستحيل انك تلقاه ما عارفوش. الصراحه انا كنت لقيت السيري وعجبني بزاف وقلت ضروري خصني نقرا الكتاب، وفاش قريته صراحه جو سي با ديسو، واعر بزاف صراحه. صديقتي المذهله كنصحكم به. دابا ندوزو للكتب اللي قريت اون فرونسي. صراحه رجعت بزاف للكلاسيكس. باغ اكزومبل عاودت رجعت قريت لو بورجوا جونتيون دونك ديال موليير. ابري قريت لي فوربوري دو سكابان ديالو حتى هو دونك ديال موليير، وصراحه حتى هي زوينه بزاف. قريت البيس دو تياتر ديالو الثالثه لي فام سافونت، ولكن قريتها غير بي دي اف، دونك حتى هي واعره بزاف وكنصحكم انكم تقراوها. اي ابري غندوزو لا ليتيراتور مغربين. نو بليز نو. بروميير فوا غادي نقرا لدريس شايبي، دونك الكتاب ديالو سكسيسيون اوفرت. صراحه هذه اول مره غادي نقرا لدريس الشايبي، وشحال هذه وانا باغا نقرا ليه. صراحه كيستاهل فريمون، واعر. لقيت 5 ديال الا كنتي كتفرج في الفيديو 5 اورو ديالك باقا عندك. دونك صراحه سكسيسيون اوفرت زوينه بزاف، وكنظن غادي نعاود نشري. غادي نشري لو باسي سامبل ديال دريس شريبي، بويسكو هي عندها علاقه مع هذا الكتاب هذا. اي فوالا، دونك هذه كنصحكم بها زوينه بزاف، والريفيو ديالها كاينه في انستغرام ديالي. لو بير غوريو. تفرجت في الفيلم ديالو شحال هادي، وقريت بزاف ديال لي تكست زعما كيديروا لي لاناليز ولا لو دياغنوستيك ديال لو رومان ديال بالزاك، ولكن سيتي لا بروميير فوا اللي غادي نقراه. ما proud of myself باسكو هذه شي حاجه بازيك اللي خاص الواحد يكون قاريها ديجا. مي it's never too late، وفيها بزاف ديال لي ميساج زوينين على لا سوسيتي وشي حوايج اللي كنشوفوهم صراحه في لا في كوتيديان، وطريقه ديال بالزاك في الكتابه زعما ما عندي ما نقول عليها. اي ابري غندوزو لي رومون اللي قريتهم اون انجلي، كنظن هما اللي اكثريه. دونك قريت بزاف صراحه اون انجلي هذا الصيف. انا نبدا لكم بلا بيرسون اللي كنبقى ديما فاضحه الناس بها، واللي هي جين اوستن، باسكو كانوا عندي بزاف ديال لي رومون اللي خاصني نكملهم ليها. صراحه ام براود اوف ماي سيلف. قريت بزاف وما بقاش ليا بزاف، باقي ليا ايما، باقي ليا برايد اند بريجوديس. وصراحه باغا نخلي برايد اند بريجوديس هي الاخرى زعما لو ميور بور لا فان. قريت الكتاب ديالها بيرسويجن. وقيلا هو الكتاب اللي فيه بزاف من كاع الكتوبه ديالها. الصراحه زوين، ما يميريت انه يتقرا، حيت
لي ديتاي اللي كتهضر عليهم جين صراحه كتعجبني جين في لي ديتاي واعر. بيرسويجن صراحه، وتفرجت حتى في الفيلم ديالو غير نادر. بغيت دو واتسونز ديالها حتى هي. هاد الكتاب فيه بزاف ديال لي زيستوار اللي قصارين ديال جين. دونك كاينه دو واتسونز، كاينه سانديتون، كاينه ليدي سوزان. ليدي سوزان اتس وان اوف ماي فيفوريتس، وهي مكتوبه على شكل دي لتر اللي كتبقى تصيفطهم ليدي سوزان لساكوبين ولا لبليزيور بيرسون، وحنا اترافيغ هذوك لي لتر كنفهموا لا بيرسوناليتي ديال ليدي سوزان. الوغ كو فاش تفرج في الفيلم كيتحب ليا بلي سيتي ان رومون. دونك فاش لقيتهم دي لتر صراحه عجبني الحال اكثر. فوالا دونك هذا حتى هو قريته هذا الصيف. ام براود اوف ماي سيلف لايك ريلي وات ذا فاك. دونك كولين هوفر، شكون اللي ما كيعرفهاش؟ دونك هي البيست سيلر ديال اليو اس اي من الناحيه ديال الكتوبه اللي كتقراو واللي كيتباعوا سواء ديجيتال ولا بابي. كولين زعما انكرويابل. داك العام كنت قريت الكتاب ديالها It Ends With Us، وصراحه عجبتني بزاف. It Ends With Us كنت قريتها غير بي دي اف. هاد العام قلت غادي نقرا الكتاب ديالها كنفاس. دونك هو هذا، وحتى هو راه كاين الادابتيشن ديال كنفاس زوين ولو ستيل ديال لو كونسيبت ديال ليستوار حتى هو زوين، ولكن ماشي بحال It Ends With Us. دونك الا بغيتو تبداو كولين هوفر ولا عارفين راسكم غتقراو ليها غير رومون واحد، كنظن ان It Ends With Us كيبقى هو الاحسن. دونك سي ميو. مي واخا هكاك غادي نشري كتب اخرين ديال كولين هوفر، غادي نشريهم صراحه. بويسكو حنا في لاكطواليتي كندويو على لي شونجمون اللي وقعوا في افغانستان، غير باغ كوانسيدونس هذا الكتاب كان قبل ما يوقع هادشي. دونك قبل بشي ان موا قبل ما النيوز يبداو يهضروا على شنو وقع في افغانستان، هذا الكتاب هذا لقيته في مرجان. دونك سميتو The Other Side of the Sky ديال واحد ليكريفان. ان فيت هي ماشي جو بونس با واش كتبات من بعد، باسكو هذه غير بحال اوتوبيوغرافي اللي كتعاود بها على حياتها وعلى لا سوفرانس اللي عاشتها ملي كانت في افغانستان ولا سا فامي ملي كانت صغيره حتى تعتقات ومشات اليو اس اي. فاش داز الوقت ولقيت في النيوز كيهضروا على شنو وقع، صراحه ما عجبنيش الحال، باسكو لا فان ديال هذا الكتاب كانت زوينه، انها يعني مشات لليو اس اي وكان عندها واحد ليسبوار ان افغانستان غادي تمشي للمحسن وواحد النهار غادي ترجع ليها. دونك فاش شفت النيوز I got disappointed صراحه. اخر كتاب بغيت ندوي لكم عليه هو Just Fly Away. صراحه هذا الكتاب زوين ديال الصيف. دونك استوار اللي ماشي كومبليكي، ماشي ليتيرير ديال بصح. دونك بور لو ديفيرتيسمون. والريفيو ديالها راه كاين في انستغرام ديالي حتى هي. الفيديو ديالنا سالات، ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب، نتلاقاو في الفيديو الجاي.